في أول نوفمبر قالوا لي صفق يا مواطن، هما نهبوها للطناطن وأنا لعبها فاطن. ما قاله إلياس جعلنا نغير زاوية الموضوع. كيف لطفل في سنة يعيش الكآبة والشعور بالذنب بدل تمتعه بطفولته؟ مجاهد مزيف على شريطة متكيف، يحكم في بلاد الشهداء وخوه مورا ال rideau يحكم ويصرف. أول نوفمبر طاروا فيه رجال باش الحركة علينا تتبوعر. نوفمبر بنية بحر وبنك يتبختر. في الاخر يعوموا في الواد، يعوموا، ما كان والو. يروح للدار يلقى الدار محطة بالزنك هكذا، ما كان والو، وش يريح، ما يقدر يتنفس، ما كان والو. كل خريب بالهف والنية، وانتم بابور ليك وبابور ليا. انهيار انهيار دي خلاص، تنهار حياتنا كاع، لازم نولو شغل ما ناش عباد، نولو حيوانات في غابة. هنا بلادي، هنا بلادي، انا وين نروح؟ الفقر والميزيرية شحال جريت حفا ورجليا، غطاو الصح بين عينيا، اللي صاير بيك صاير بيا. الزوالي زاد في الدوار بلا électricité ولا ماء، باباه يخدم في المدينة عساس في شركة بناء. يعني نحس بالنقص، نحس روحي ناقصني بزاف حوايج، ما نحبش نحرجو بزاف. بابا هو اصلا مسكين هذاك من داير عملية من قلبه، ما نحبش كاع نزيد عليه. انا مانيش عربي، انا بربري وشاوي وامازيغي، انا محقور ومقهور، كيفاش نرفع راسي وانا مجرور؟ ما شفنا لا استقلال لا نور، عايشين في الحفر والقبور، واللي كانوا مخبيين في المروك وقت الثورة عايشين في فيلات وقصور. كيفاش نرفع راسي وانتم تبيعوا في البلاد في ال marché noir وترجعوا في الحركة و les pieds noirs؟ انا مواطن ما نندم ما نثور، راني صابر حتى الروندا الدور.